نصر الدين بوغرينات شاب في مقتبل الثلاثينيات ينحدر من منطقة القرارة بغرداية. اخترع جهاز مضاد للتكهرب أثناء دراسته بالجامعة يتحدى به قوانين الطبيعة. هذا هو جهاز أمام فور لمنع التكهرب. هذا الجهاز تدخل منه الكهرباء وتخرج منه ما فيهاش يعني المشكل تاع التكهرب. نبداو محاولة ونشعلوا. ما فيها التسيسي. درك نجيبوا اللمب ونشعلوها والعمل تاع الجهاز كي نطفيو يعني كي يعود الانسان يمس مباشره. درت مسمار ودرت السلك باه نوري للمشاهد كيف يعني راه فيه الكهرباء. ودرك هاينيك راني توشي فيه مسمار ديريكتومون يلمس الكهرباء ولكن تنتقل ولا حبيت تتاكد من تاكد معليش. حاز نصر الدين على الجائزة الثانية في ملتقى دولي للمخترعين سنة 2007 بالكويت، ونال براءة الاختراع منذ 7 أعوام. عوائق يعني المشروع يحتاج إلى بعض التطوير يعني أكبر يعني باه يدخل للاستثمار يعني. والعائق الثاني كان طول والحمد لله درك انا سجلته هي تسجيل براءة اختراع. ان شاء الله المستقبل ان شاء الله يدخل المشروع للسوق. الا ان نصر الدين كغيره من المخترعين الشباب في الجزائر يعاني من تسويق اختراعه رغم قلة تكلفته. بين مطرقة البيروقراطية وسندان عزوف المستثمرين تبقى آلاف الاختراعات حبيسة المخابر. اختراع نصر الدين هذا نموذج حي من هذه المعاناة. يوسف حواش، القرارة، غردايو.